شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي. مركز شلوات طولكرم دوار شويكي شارع جامعة القدس المفتوحة يعلن عن وصول أكبر تشكيلة من الأدوات المنزلية والمكتبية والمنظفات وغيرها من التشكيلات الواسعة والمميزة من شيكل حتى 45 شيكل. قسم خاص لتركيب جميع أنواع المكيفات بأسعار مناسبة في مركز شروات. مركز شروات البيع بالجملة والمفرق. مركز شروات طولكرم دوار شويكي شارع جامعة القدس المفتوحة، لصاحبه معاذ أبو هلال، 0599 331 466. ولمتابعة كل شيء جديد زوروا صفحتنا على الفيسبوك مركز شروات طولكرم. شكرا، شكرا يا رب.